ايمن عبد النور في الصحافة العربية وفي الصحافة التونسيه، والناس الكل تتكلم، حرب شعله ما بين برشلونة والريال، والسبب فيها هو ايمن عبد النور. حبينا ناخذه من عندك، شنو حقيقة الحكاية هذه؟ لا، صحيح، فما ما نقولش فما des contacts بين directs ما بين زوج فرق هذوما. ما فماش اتصالات بين مسؤولين ولا بال entraîneur نتاع ريال مدريد ولا نتاع FC برشلونه. jamais كلموني ولا jamais معناها يحكيو مع l'agent نتاعي، المسؤولين. فماش كان des contacts معناها directs، لكن ما ننكرش اللي عملناه، معناها il y avait des contacts avec mon agent، avec moi، مع FC برشلونه. جاو مبعوثين زوز، جاو فطروا معنا كل شيء وقعدوا، قالوا لي خصيصا مانيش sûr باش ناخذوك ولا حاجه. قالوا لنا نحن نتبعوا في اربعة خمسة défenseur ات منهم انت. قالوا لنا نعرفوا كيفاش تلعب، لكن ان شاء الله قاعدين نتبعوا في كما قلت ثلاثة أربعة défenseur ات، وإن شاء الله الأجدر اللي هو باش ناخذوه. وأني قلت لهم avec plaisir، معناها يعني déjà فرحان في جمعيتي وكل شيء، وباش كمل نخدم على روحي، ومن بعد اللي فيه الخير ربي يسهل فيه. هي ايمن، انت tu préfères معناها تعمل marquage لكريستيانو ولا ميسي؟ نحب نزيد نحكي على فرانس فوتبول كي كتبت معناها l'article هذايا، ça me fait plaisir يعني، ويظهر لي للشعب التونسي الكل. كان ان شاء الله نهار راهو joueur تونسي يلعب في فرق كيف هذوما زوز، فهمت؟ قمت صباح، صحيح ما في باليش بال article، ما عملتوش اني ولا واحد تونسي معناها، فهمت؟ نلقى في فرانس فوتبول اللي هي مجلة عالميه، فهمت؟ تترجم presque باللغات الكل، فهمت؟ شفت نلقى article، j'étais surpris، فهمت؟ ومن بعد جيت نشوف نلقاو في زاد في شفت البكري شوية زاد في الصحافه الاسبانية زاد حكاو عليه شوية وكل. ان شاء الله نقول نكمل نخدم هكا على روحي، ان شاء الله نزيد. فما مازلت صغير، عمري 23 سنه، مازلت معناتها تو في ال fin في نتاع ال formation نتاعي، فما برشا حاجات لازم نحسنهم بالخدمة وكل شيء. ان شاء الله je continue هكا progresser، وبعد كان فما حاجة ربي يسهل فيها. نحب نعاود حاجة زاد، فماش معناها فماش، عمره ما كلمني معناها مسؤول من ريال مدريد ولا من FC برشلونه، فهمت؟ واضح، حظ سعيد ليك ايمن. اكيد يعني الناس الكل تتمنى وانه لاعب تونسي يكون موجود في صفوف اما برشلونة ولا.